شوي في بعض الإشكاليات في اللغة الفرنسية. نبدأ بالدوسي رقم 2 دوسي 2. راح نبدأ بالمفردات أول شيء. معايا في الصفحة 23 الكلمة الأولى هي un emploi du temps. الكلمة هذه un emploi du temps واللي هي تعني جدول الحصص. من شنو يتكون جدول الحصص؟ يتكون من horaire. الكلمة هذه horaire واللي هي تعني التوقيت. دايوغ تلاحظي تحت في عندي الحصة الأولى مثلا من الساعة 8 إلى الساعة 9 دو 8h à 9h. الثانية راح تكون دو 9h à 10h يعني من إلى. ثم مكتوب عندي لو جور اللي هو اليوم. هنا مكتوب مثلا ديمانش peu importe. في عندي la liste des matières أو des cours. la liste des matières أو des cours يعني matière المواد cours الحصص. ثم في النص عندي récréation واللي هي المرادف لها كمان كلمة pause. pause هي نفس récréation يعني الفرصة راحة bien sûr بين الحصص. l'horaire تحت النقطة هذه horaire les heures fixes des cours. حسن à français de 8h à 8h50 يعني اللي يهمني انه التوقيت تبديه بكلمة او بحرف de ساعة كذا à ساعة كذا من إلى. داكور. لهنا نحكي عن matière أو cours مثلا فرنسي أو رياضيات إلى آخره. les matières اللي هي المواد مقترحة في عندي histoire et géographie. histoire يعني تاريخ، جيوغرافي جغرافيا. شوفي معايا لهنا تحت في اختصار الكلمة جيوغرافي جيو فيك تستعملها بالامتحان بس بالاختصار. ثم ماتيماتيك اللي هي الرياضيات واللي اختصارها مات. في عندي تكنولوجيا اختصارها تكنو. في عندي éducation physique et sportive واللي هي EPS et éducation physique et sportive اللي هي الرياضة والألعاب. SVT اللي هي اختصار sciences de la vie et de la terre يعني علوم الأرض والحياة اللي هي بيولوجي. دونك اختصارها SVT. تعرفي انه بالاختبار راح تكون في عندك لائحة bien sûr les matières liste des matières يعني المواد. دونك انت ممكن تكتبي من les matières هذو. ممكن تستعملي كمان الاختصارات. attention هنا انتبهي في اختصارات في بنات تخطئ وتفكر انه الاختصارات كلها مواد. نو. في عندي TCF اللي هو test de connaissance du français. DELF diplôme d'études en langue française et DALF diplôme approfondi de la langue française اللي هما اعتبارا عن اختبار الأول أو دبلوم. obligatoire et optionnel عكسها واللي هي كلمات تستعملها في الدوسية 2 فيما يخص المواد. ممكن تقولي مثلا le français est une matière obligatoire تعني إجبارية. عكسها optionnel une matière optionnelle تعني اختيارية. donc obligatoire عكسها optionnel. ثم من الصفات للي ماتيير في عندي difficile اللي عكسها facile. difficile يعني صعب، facile يعني سهل. exemple le français est difficile. le français est facile. دونك استعمل جمل باستعمال les adjectifs اللي هم الصفات وصفت فيهم المادة. difficilement ou bien facilement اللي هما adverb يعني نفس المعنى. difficilement بصعوبة، facilement بسهولة، نفس الشيء. شوفي معايا الأمثلة تحت. le français est facile. je fais facilement le test de français يعني حليت بسهولة اللي هو test de français. دونك هذه الصفحة الأولى. نمر للصفحة الثانية. في عندي الكلمة اللي هي مهمة واللي هي كلمة rendez-vous. rendez-vous اللي هي تعني موعد.
دونك عندي الكلمة اللي هي رقم 4 تار يعني متأخر، عكسها تو مبكر. دونك الرونديفو اللي أخذناها هنا على الساعة 10. داكور، ناخذ بعض الأمثلة. في المثال الأول اللي هو وصل على الموعد الساعة 10:15. نذكر الموعد راح يكون الساعة 10 بالضبط. الرجل وصل الساعة 10:15، ثم وصل الساعة 10 بالضبط، ثم وصل الساعة 10:10. نقدموا أوصاف للصور. Donc, exemple, Marc arrive à 9h45, c'est tôt. يعني هو وصل الساعة 10:15. c'est tôt يعني on avance يعني مبشر يعني متقدم عن ساعة الموعد. ثم Alain arrive à 10h juste. il arrive à l'heure. à l'heure تعني بالضبط، على الساعة، على الموعد بالضبط، exact يعني. في عندي 10:10 اللي هو بيان سور وصل تار، الكلمة اللي شفناها بالأول. تار يعني en retard، نفس المعنى يعني متأخر. دونك نرجع إنه تو هي عكس تار، دونك تار هي عكس تو. en retard تصير عكس en avance يعني متأخر عكس مقدم. avant عكس après يعني avant قبل et après بعد. هذه مفردات لازم تكوني عارفة معناها. ثم رقم 5 عندي fin. كلمة fin هي النهاية. fin هي النهاية بصفة عامة. donc fin d'une histoire، نهاية قصة. fin de l'après-midi نهاية بعد الظهر. عكسها كلمة début. donc fin النهاية، début البداية. الفعل هو débuter أو commencer يعني نبدأ. ثم ننتبهوا للكلمتين هذم اللي هم عكس بعض. enfin أخيرا، d'abord أولا، وهذا نستعملوهم في سرد قصة أو حكاية. les moments de la journée. les moments de la journée اللي هم أوقات اليوم. bien sûr راح نبدأ باللو matin الصبح. l'après-midi اللي هي l'après-midi يعني بعد الظهر. le soir اللي هي المساء. يعاود يذكرنا لهنا في كلمات شفناهم من الصف 11 اللي هما ميدي ومنوي واللي هما عكس بعض. ميدي هي الساعة 12 الظهر، منوي هي الساعة 12 بالليل يعني منتصف الليل. بون لهنا تحت في عندي بيان سور فيما يخص لو جور يعني اليوم. du lundi au vendredi يعني من يوم الاثنين إلى يوم الجمعة. الفرق ما بين من إلى فيما يخص الساعة ومن إلى فيما يخص اليوم في الاستعمالات الحرفية. بالنسبة للساعة عندي 2 à يعني 2 8h à 9h مثلا، أو 2 1h à 2h. donc بالنسبة للساعة نستعملوا 2 à. بالنسبة للأيام نستعملوا du et au. ننتبهوا للحروف. دونك بالنسبة للساعة 2 à، بالنسبة لليوم du au. ثم تحت في عندي مفردات. étranger هو المغترب يعني الشخص اللي يكون يعيش في مكان هو مو بلده. s'orienter يعني يوجه. inscription واللي هي التسجيل، تسجلي مثلا في معهد الى اخره او اي كان يعني التسجيل هو معنى عام. définitif يعني نهائي، مثلا نحكي عن une inscription définitive يعني تسجيل نهائي مثلا بالمعهد. بالشكل هذا خلصنا الفوكابولير بيان سور الفوكابولير اللي هو مفردات دوسيي 2. الفيديو الجاي راح يكون عن الجرامير bien sûr. Merci pour votre attention, à la prochaine.